عليكم خاوتي، رجعنا بفيديو جديد تختيمة GTA San Andreas. طولنا في السحبة الأولى parce que كانت عندي مشاكل وحليت المشاكل هذو. دوك نروحو نكملو stage تاعنا، نروحو ال R. صح كيما وعدتكم خاوتي نرجعها خضرا l'auto. هاي وين رجعتها خضرا، هاي وينا شباب. صح خلينا نشوف، نروحو ال rider نكملو stage. قال لك من 12 حتى ل8. صح كيف نديرو دوكا؟ صافي نكملو stage ات الاخرين، rider نخلوه تالي. صح بدنا نروحو ل OG Loc ولا ل Big Smoke ولا ال VS ديك CV ديك. صبرتو خاوتي نقصو برك. نقص غير الصوت. الصوت باتشوني نقصوه. نقصو شوية الصوت. ايوه نروحو ل Big Smoke. الفيديو تاع GTA 3 خاوتي، اللي ما تفرجش الفيديو يتفرجوا parce que كان بلا صوت، اي تسجل في الصوت ما كانش. شوفوا cutscene هذه، خرج بوليسي. صح نروحو دوك stage هذا نعقبوه. خاوتي خرج بوليسي من الدار ما قبضتوش عليه خرج. بس نزيدو نقصو الصوت خاوتي. صح ماشي هنا. ايوا نروحو للعلامة الصفراء ذيك. اسمحنا خويا. صح ذاك البوليسي خاوتي اللي هزني في الحلقة الأولى اسمه Tenpenny وقيل، ما مش عارف شي راه يدير في دارهم. صح نروحو نشوفو ذا stage تاعش. ايوا خاوتي ناقص شوية في السوق سمحولي. اجبد. صح ناقص شوية في السوق خاوتي، ندورو منا. صح تبعو ال cutscene باش نفهمو القصة كاع واش كاين فيها واش ما كانش. واكيو كاميرون. او طيح له خاوتي، بان بلي مكسيكي. راح يضربوه. ضربوه خاوتي. هذا كيفاه لازم نزعكوه ولا كيفاه؟ راهم يزعكو فيه. Big Smoke دهش راح يروح للإصابة تاعو خاوتي، normalement راح يروح للإصابة تاعو. صح قال لك الحقو، كنا نلحقوه خاوتي. اصبر اصبر اصبر. ايوا انا ربحنا خاوتي، ربحنا stage الاول الدراهم. الهربة الهربة، الاصابات راهم يتيروا عليا. الهربة صح. قاري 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 قاري. نروحو ل OG Loc، ممكن نعقبو stage تاع OG Loc. صح، نعقبو stage تاع ال OG Loc. خاوتي مالها اللوطو. صح خاوتي، اللي ما نذكركم اللي ما دارش abonné، درنا abonné في اليوتيوب، درنا j'aime ويخلنا commentaire شباب، ونكملوا في سلسلة تختيمات GTA كاملين، parce que راح نكمل في GTA San Andreas، من بعد نبدا نقلبها تختيم GTA 3، من بعد نكمل في GTA Vice City، من بعد نجيبو كاش جويات جدد واحد اخرين. على بالي بلي راني ندور في القديم خاوتي، وما يسمحونا والله غير يسمحونا ندورو في القديم. قعروا لي الروضة تلقى ثم، اهبط اهبط اهبط، قعروا لي الروضة خاوتي. قعروا لي الروضة. دوك كيف ندير؟ دوك تقعد تكليسي. راحت راحت عندك، شد شد. تكليسي خاوتي، شنو نكمل بيها؟ معليش انا في وسط الطريق. ايوا تكليسي ياسر خاوتي. صح رانا قريب نلحقو ال OG Loc، نكملو في اللوطو هذه. ايوا بعد نعدل شوية في الجودة خاوتي، راه الجودة شوية. الله خيك، بعد نعدلو في الجودة، راه الجودة شوية. صح ما راح ندير لا مونتاج لا والو خاوتي، و اذا حبيتونا نديرو المونتاج كتبونا في ال commentaire. حسرة هي اللوطو هذه. قبل ما ندخل الاخرى ودي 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 طيحني الفرق ودي خاوتي. اصبر اصبر اصبر، كانوا يقتلوني قال ربي. وش طلعت ندير ثم؟ اهبط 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 اهبط. ثاني هذا 6 عشية قلنا نبيقو موطو خاوتي، خاصني موطو. سمعت موطو دلوطو هذه. صح اصبر شنو نمونطي كيتمان. صح مونطينا الكيتمان. صح خاوتي هنا قريب قريب. اصبر شو نشري واحد الدار راه هنايا، parce que عندي دراهم مهبطها مكرة هذه خاوتي. صح اصبر شو الدار قريبة هذه اللي هنايا، راني شاريها اصلا خاوتي، راه عندي ذي الدار. هي باغي ندير واحد خاوتي اذا كنتو باغي نديرو T-Max ولا كawasaki زاد نفسو، قولوا لنا خاوتي. واش داخل ندير بالكراج انا؟ نقولوا نديروها خاوتي، parce que عندي mode تاع T-Max، mode تاع كawasaki. ندخل هنا نديرو الاولى باش نعقب الوقت ونروح لل OG Loc. صح اللوطو ديك وين راها؟ هاي وينها؟ صح خاوتي صبرت نروح ل OG Loc، نكملو stage تاع OG Loc، parce que راه ضربت 6. وين راه OG Loc؟ دور منا بعدي. صح انا قربنا ل OG Loc. اها شنو هذا يودي؟ صح. مفهمتش انا. صح خاوتي، كي يفوت الوقت نعاود نولي. ياسر دوكا ثواني ونعاود ندخل stage، parce que جبت اللوطو هذه 45 هذه. صح عندي الاسلحة كلش. صح مبقاش ياسر باش ندخلو stage هذا. صح هيا ندخلو. ايوا اوجي لوك، هيا ضحك عليه من مغني الراب ولا يخدم في الهامبرجر هذه. صح خاوتي، قلنا اخت خونونا الاخرى ودي اللوطو داوها لي. قلنا خونو باش نخونو الاخرى تاع الدي جي هذيك. صح نروح عندنا parce que عندنا مهمة سرقة الدي جي. صح راها قريبة في البحر هنايا، نقص غير منا خاوتي، نروح غير منا. صح راهم يا خاوتي بعد. هم هنا يرقصوا، نمنقص الصوت parce que ال copyright يعطونا copyright عليها. صح طلقت موسيقى اصلا، حديني في الرقص. صح هيا لنرقص، هيا لنرقص، هيا لنرقص. الناس الدروس ربية في قلبي اللي دخل بحر شبها قلب خرج لي بسبها يا بحلوية شربة وراني في صحتي نحارب ديري كف كشيرة نحبس انا الكاشية شيكو عشرة ملايين رشقة ما قبلتهاش باللي عرفتك حياتي ما عشتهاش. غلطت في واحدة. هاي عشنا كثير بس منك مشكيل سبحتني فيه ولا يعجبني الليل. صعبة خاوتي والله غير صعبة. اللي كان حياتي عبتها ماني نركز برك. حي يا ديرو الميزان حناتي شفتي شباب شباب. نجيبها خاوتي. محمد حمراوة شيكو البندر شمشاني الألماني فخرو حمراوة صفيان كفودة محمد ديب ديدو أرجي عاوش شيكو عندي خطوط مصطفى شينيبال. صعبة شوية خاوتي والله غير صعبة، بدات صعب بدات صعب خاوتي. بوتشو ماري يحيى بيقا شعيب شعبي والناس ميرا شكري بيرات عوق على تيك توكر. بدات صعب بدات صعب والله غير بدات صعب. خفت منك الظلمة بعدو يا راه باين. بدات صعب بدات صعب. سحالة وقلبك خايب كملت والله مزال. انا صغير وشانية يا وشازينك تاني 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 جبتها. زعما ما كملتش. يا خوتي والله غير تعبت يدي. ايوا كملت. غادي لروحي نزيد. او يدي يا خاوتي، والله غير يدي. جبتها رقص يا خوتي. صح، لازمنا نخونوها دوك. هاي فتحتها. حيل هربة. يا بدا يتيرو، يا حي بدا يتيرو عليا. كون غير ما نفشيلش خاوتي. مسلحين هما خاوتي. هربت عليهم، هربت عليهم خاوتي. زعكو لا، ما فيش زعكو فيا والو. صفار. اجبد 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 اجبد. أنا جبتها، أنا جبتها. هاي دخلنا الكراج تاع اوجيروك، هذا الكراج وقيل. كملنا 16 خاوتي، مبروك علينا 16 هذا. صح خاوتي، bon لحد la fin تاع الفيديو. تذكروا عندنا R و Big Smoke و CV هذا و OG Loc. Bon خاوتي لحقنا la fin تاع الفيديو، ما تنساوش ديروا abonner، j'aime في الفيديو، تعليق شباب، وخبرونا رايكم في التعليقات، وشكرا لكم خاوتي والسلام.